ومسيرة المحاسبة والمتابعة القضائية للفاسدين والمفسدين. يا ريت غدا الجمعة يكون دورة خريفية للبرلمان بالإعلان عن انتخابات جديدة وانتخاب وجوه جديدة تعطي للمغرب انطلاقة قوية نحو الديمقراطية والحرية والنزاهة والشفافة. الشفافية في كل شيء، في الإدارات، في البرلمان، في الوزارات، في المستشفيات، في المدارس، الجامعات، تكون انطلاقة جديدة، انطلاقة لمحاسبة كل فاسد وكل من نهب المال العام. يا ريت غدا يكون الخطاب الملكي في البرلمان خطابا ذو نبرة حادة، خطابا يعاتب ويحاسب هذا ويحاسب هاته. من أين لكم هذا؟ أو كيف أصبحتم بين ليلة وعشية أغنياء؟ يا ريت غدا الجمعة تكون الفرحة فرحتين: فرحة الإعلان عن مغرب جديد، مغرب يفتح الطريق لولي عهد مولاي الحسن ليكون مثل الحسن الثاني رحمه الله وأشد، ومغرب عن مغرب متساوي لا يسير بسرعتين كما قال محمد السادس نصره الله. نرى المغرب النافع والمغرب الغير النافع. نريد مغربا شفافا، مغربا لكل المغاربة، لكل الغيورين على الملك والملكية، ويلغي منصب رئيس الحكومة. لا نريد رئيس الحكومة، نريد ملكية مطلق وليس ملكية دستورية كما نادى البعض، لأن الملكية الدستورية لم تنفع المغرب في شيء سوى زيادة الطين بلة، ومن كان له مليار زاد مليارين، ومن كان له 7 زاد 8، وبقي الفقير على حاله، لم تغير أي شيء. والسلام عليكم.